ما عرفتش سيدي ربي والله. بركة الحمد لله الحمد لله. شوف الله يرحم لكم الوالدين. جانا غنتوضر ليه، راني درت accident، ما غاتفهموا حتى شي حاجة. درت accident البارح، مشيت خارجه كنقلب عليه ضربتني طوموبيل. راني دايرة 22 غرزه في راسي، المتتبعين ديالنا. الله يرحم لكم الوالدين. شوفوا انا عارفه راسي هادشي بزاف عليا وكثير، اكثر من جهدي، حيت الشر اكثر من دهشة. حمدت الله وشكرته. دابا انا مبقيتش كنشوف راسي. الله يرحم لكم الوالدين. شاب جلال الدراري مساكن ديال الدرب، شكرا ليهم، من ال gardien من الدراري. الله يرحم لكم الوالدين. فعلا ربي ما عطانيش الرجال في كتافي، ولكن عطاني خوتي حبابي، الناس اللي كنعرف. كاينين الناس كنعرف واقفين معايا، الله يرحم لهم الوالدين. شكرا لكم اي واحد وقف معايا ومعاوني، ان شاء الله يرحم ليه الوالدين. ضغطة هادشي. وليداتي يا بنياتي، راه وليدي بنتي اللي كانت هزاني وبنتي اللي هزا خوها دارت كسيطه عمرتها طوموبيل. راه ولدي راه غرق ليا من البارح. حنا كنقلبو خرجنا كنخافو، خرجت الشتا والبرد، ما قدرتش ندير ما قدرنا نقعد، ما قدرتش. وليداتي يا بنياتي اللي شافوهم عاوني يجيبوا لي، الله يرحم لكم الوالدين. جا المريض راه حابس الدواء ديال راه ما شفنا لقينا ليه الدواء شي 20 يوم ولا شهر هذا ولا شهر. راه صافي كيمشي ولا صافي مخطوب. يلاه كنت بدات ليه الدواء جاه عندك عندك يلاه كومونديت ليه الدواء وجا traitement ديال 3 شهور. يلاه كومونديتو جا للحالة ديالو ولات لور تقريبا شهر ما كيشربش الدواء عندو مقطوع. الحمد لله. لا تكون معايا غير كنت صحيحتي، خرجت نقلب على خويا، نقلب على حاجة مسكينة. traitement ديال 3 شهور مشيت كنقلب عليها، يلاه لقيتها مشى ليا. ما عرفتش هادشي كيطرا علينا واش من عند الله. مرحبا بها من عند العبد بزاف سيدي. واخير الا كنتي كتشوف فيا وكنتي سمحوا لي راه كيصونيو الناس داكشي علاش. عافاكم بلاتي ما تصونيوش نسالي ال live، بديت باش نحبس. بارطاجيو هاد ال live، هادشي عندكم اللي شاف جلال يتصل بيا نجي عندو فين ما كان خويا نجي. الا قدر يجيبوا لي الله يرحم لي الوالدين، ما قدرش غير يعيط علينا الله يرحم لكم الوالدين. وليداتي يا بنياتي، غير انا وبنتي ما عندنا حد غير الله نتوما. سبحان الله. صافي ما نضربش. بنتي اللي كانت فيا، بنتي اللي هزاني، بنتي اللي عليا خوها، هي طاحت ليا الحمد لله. اللي وقع لي راه بنتي. المهم عافاكم بارطاجيو ولا ما كنتش نهضر، كنهضر بزاف كتشد لي الدوخه. الحمد لله راه دايرة 22 غرزه في راسي المتتبعين ديالنا، راه دايرة 22 غرزه في راسي المتتبعين. حالتي الحمد لله. البوليس اختي ما يمكنش لينا نديرو déclaration كدوز 48 ساعة. انا ما بغيتش خويا يوصل لشي حاله خايبة. الله يرحم لكم الوالدين. المهم النمرة عندكم، بارطاجيو. انا عارفه هاد الصباح ما كاينش، راه من 7 الصباح وانا خارجه كطيح عليا الشتا ماما. وكنصونيو عليه، كنصونيو عليه راه ساد التليفون. المشكلة كنهز التليفون وطفى، ما عرفتش واش باعو ولا. المهم الله يرحم لكم الوالدين، surtout الدراري اللي كنت خدتهم وقفوا معايا انتوما في هادي. وليداتي، انتوما حبابنا، الله يخليكم. جابوا لي غير جلال الدواء. انا ما كنبارطاجيش معاكم فيديوهات بزاف حيت انا راسي عامرة هاد الايام. شطونا بجلال ما عندوش الدواء، ما شربش الدواء، داخل خارج مبرزطنا ما كايناش. راه الدراري البال، راه الناس اللي ساكنين هنا راه عارفين شنو المعاناة اللي دوزت هاد الشهر. عيطوا لي الناس قالوا لي خوك راه كاين في واحد البلاصة بعيدة. مشيت كنجري، تهزاتني طوموبيل حتى السما، تخبط، درت 22 غرزه هنايا، عندي الضربة علامة بحال هكا. والحمد لله جيت كتب لي ربي عمر جديد لوليداتي. دابا الله يرحم لكم والدي، ما بغيتش نقلب لكم مواجع ولا شي حاجة، غير جلال. اما انا راه الحمد لله اللي بغاني الله الا غتكون جلال عافاكم اللي شافو جلال راكم عارفين وريتو ليكم. راه خوكم. بنتي راه عارفة، راه خوكم، راه بناتي. بارطاجيو خوكم. ال live. ما تفرقونيش. خلي ولدي ال live اللي بحالك. شافوا ما يستناكم. صافي ماما. عيبوا لي ولدي راني ضاني عاوتاني ولي واحد العالم ما بين راه ما كيعقل، راه كيحيد حوايجو يحيدهم. ماما عارف كاين. الله يخلف عليكم وليداتي وبنياتي. بنتي اللي حاضيه، بنتي هي ضحت ليا، الحمد لله. المهم السفلين ديالنا سمحوا لينا، لا.